السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي الراس، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على كيفاش غادي نجبد البطاطا ديال البحر ولا افزار كما كنسميوه حنا سوس في اكادير. المهم السؤال هذا كيسولوه بزاف الناس، خصوصا المبتدئين اللي يلاه بادين في هاد الهوايه ولا هاد الدومين. كيسولوه على كيفاش غادي نجبدوا افزاد ولا البطاطا ديال البحر باش نصيدوا فيه. اولا خاصنا نريحوا حتى يكون الخويه، يعني يكون استرحى باش نجبدوا هاد الزاد ولا هاد البطاطا. نريحوا حتى كيخوى البحر استرحى، عاد كنمشيو السطوحه بحال ما هكا كتشوفوا، وغادي نقلبوا عليه. والعمليه باش نقلبوا عليه كما كتشوفوا كنقلبوا كنمسوه. الا كان كيبزق الماء يرش الماء، راه هو كما كتشوفوا ما كانش يتفط هذاك الماء، راه ماشي بطاطا البحر، كيبان بحال الصخره ما كيبانش بزاف. وخصوصا الناس اللي يلاه بادين ما غاديش يعرفوا يجبدوه الا بهذه الطريقه هذه. وهو هذا كما كتشوفوا غادي يبان لكم كيبزق الماء، هو دابا ملي كيدخل البحر كيدخل عليه البحر وكيرجع كيبدا يبزق الماء، راه هو هذاك ولكن خاصنا نحافظوا عليه، ماشي غير نجيو نفرط في البحر. هذه هي الطريقه باش كنعرفوا الزاد من الصخر. والطريقه باش غتحيدوا من الاحسن تحيد بشي حاجه، شي آلة حادة ولا شي حديدة ولا البيكي ديال القصبة، لأن كيكون هو قاصح شوية باش تحيدو صافي. وأهم حاجة من هادشي كله كما كنوريو للناس، يعني الطريقة باش يجبدو هذا في الزاد، يحاولوا يجبدو الكمية اللي غادي يصيد بها باش تبقى يعني القشطة دائما فيها الطعمة، ونحافظوا على هاد الطعوم هادو باش الناس وحدين اخرين يلقاو باش يصيدوا. يعني كاينين الناس اللي يلاه بادين اشنو كيديروا، كتوريه بحال ما هكا يجبد الطعمه، اشنو كيدير كيبدا يجبد بزاف، وفي الاخر ما كيصيدش بيه، كيخليه في المصيد وكيهز يعني الكاشتي ديالو كيزيد في حالته. وكيكون ديك الطعمه ولا ديك بوزروق مثلا ولا ديك الربيعه ولا ديك هذاك في الزاد كيبقى في هذاك المصيد وكيخسر، ما بقى قاضي به حتى شي واحد شي غرض. يعني حنا هادي باش ما تمشيش تاخذ وتشريه، غادي تمشي تحيدو راسك، تمشي مثلا الا كنتي قريب من البحر غادي تمشي تهود وتجمع الطعمه ديالك هكا. هذه هي الطريقه. وباش تحافظ على القشطه غتجبد داكشي اللي غادي تقضي به غرض، صافي وما تزيدش باش تخلي فيه عاوتاني الغدا وبعد غدا والوقيته اللي غادي تمشي تصيد. هذه هي الطريقه باش كنحيدو هذا في الزاد. نرجعوا للموضوع ديالنا. في الزاد كيتجرب كما ذكرنا في الاول، كتشوف كتحركو كتعرف واش كيبزق ولا لا. الا كيبزق هذاك الماء راه هو في الزاد، ما كيبزقش هذاك الماء فهذاك كيكون الحجر ديال البحر ولا الصخر ديال البحر. هي الطريقه باش كنجبدو كما كتشوفوا. غادي نجبد انا الكميه واش غادي نصيد، ما غادي نزيد عليها حتى شي حاجه، مازال ما غاديش يخسر. حتى الا شاط ليا كنديرو شي غراب كنديرو في السطل، كنديه معايا للدار كنديرو في الثلاجه كيبقى فيها مده ما يوقع ليه والو، كنصيد به في الخرجه لما جايه عاوتاني. هذا الاخوان الله يجزيكم بخير اللي تفرج في هذا الفيديو يبارطاجي مع الناس وحدين اخرين. القشطه راه فيها بزاف ديال المسائل، بوزروق فيها الربيعه فيها بوصبه فيها شحال ديال بزاف ديال الطعوم، ولكن خاصنا نحافظوا عليهم. الا ما حافظناش عليهم راه غدا ولا بعد غدا غادي تهود القشطه وما غاديش تلقاها باش غادي تصيد. خاصك تضرب الكيلومترات باش تجيب الطعمه وتخسر فلوس، وهادشي اللي ما بغيتش. هادشي المهم هذا الفيديو هذا راه موجه للمبتدئين، لان الرئيس المشكادري ما كيتعداش هو على القشطه، يعني كيجمع داكشي اللي غادي يقضي به غرض صافي، لانه هو عارف
بحق هذيك النعمة وديما محتفظ عليها. يعني هادشي راه موجه يعني للناس اللي يلاه بادين، الا غتحيدها في الزاد ولا غتحيد بوزروك بالنسبه هادشي للطعوم باش طعم به ولا غادي تجمع العفريش، فغادي تقتصر على داك الشيء الحاجيه ديالك صافي. داك الشيء اللي غادي تحتاج تصيد به والسلام عليكم. هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا هذه هي الكميه اللي حيدت، يعني ما غاديش نتعدى اكثر من هذه الكميه. صافي داكشي باش غادي نصيد، الله يجعل شي بركه. صافي ما يشيط ما يخسر ما والو. وكما قلت الا كاع شاط كندي معايا انا ما كنخليش. وهذه هي الطريقه باش كنجبدوه، باش كنحلوه. يتحل بالموس اللي فيه داك الشفاق، كتحيد هذيك الصفرايه باش كنصيد. ومزيان راه هو كياكلوه الناس، كياكلوه الناس ماشي يطيبوه كياكلوه. معرفتش كيتسلق واقيلا ولا معرفتش كيفاش. المهم انا ما كناكلو هكا كخضره، ولكن ما كنسلقوش وما عرفتش كيفاش كيطبخ. كناكلو مع بوزروك، كناكلو هكا كخضر ديريكت من البحر. هادشي اللي كاين الخوت في هاد الفيديو. كنتمنى يعجبكم هادشي اللي كنديرو، وما تنساوش تشاركوا هاد المعلومات مع الرياس المبتدئين باش تكون عندهم يعني فكرة على هادشي هذا. واهم حاجة كما ذكرنا في الفيديو وهي المحافظة على هاد يعني الثروة ان صح التعبير. هادي راه الثروة ملي كتهود البحر باش تصيد وكتلقى طعمة وكتلقى باش تصيد، عكس المناطق وحدين اخرين راه الله لا اعلم بهاد الامور. راه كاينين المدن وكاينين المناطق كيهبطوا ويبركوا على بوشطة بوزروك كيديروا ليه بيران، وبوصبيع حتى هو يحفروه بالبيران. وهذا تا هو في الزاد ولا البطاطا البحريه كيحيدوها كميات كبيره كيديروها في القرعه وكيبيعوها كيبيعوها للناس اللي كيبيعوها تاني على الطعوم. وكتلقى لاكوسطا صافي ما بقاتش فيها يعني باش تصيد، ف كتلقى الرياس كيغوتوا وكتلقى الناس كاع يعني الخواو كاع مصايده على بسبب هذا الشيء هذا. يعني بسبب هاد الامور. يعني الا حافظتي على واحد المصيد ووعيتي الناس باش يحافظوا على يعني الطعوم ولا المسائل يعني الموارد اللي كاينه في هذاك المصيد، فكتعمل الفكره وكتبقى فيك طعمه. يعني كتبقى طعمه في المصيد وقت ما يعني جا الانسان كيصيب باش يصيد ويصيب باش يقضي غرض. هادشي اللي كان الخوت. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.